يا حبيبي السلام عليك يا رحمة الله، السلام عليك يا سيدي يا رحمة الله، السلام عليك يا محمد رب العالمين، السلام عليك يا سيدي يا يتيم الوارثين يا رحمة للعالمين، أنت شفيع المذنبين، أدرك لنا يوم الهدي، فضل موجود والكرم، فضل موجود والكرم، فضل موجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا سيدنا أبو بكر الصديق، السلام عليكم يا سيدنا عمر بن الخطاب، السلام عليكم يا وزيرين رسول الله، السلام عليكم يا رحمة الله، السلام عليكم يا سيد المرسلين، اللهم صل على محمد النبي الرحمة للعالمين.